شرح شلون نلعب ال mode الجديد اللي راح ينزل بعد كم يوم. بنات، شباب، راح اعلمكم شلون تلعبون بيه. لا يا الله، استغفر الله. تابعوا الشرح وشوفوا. طبعا ال mode كلش حلو، كمدينة عثمانية ما يونانية. المهم اخوان، راح اضيف لكم بالخريطة اشياء، تمام؟ شوفوها، هاي اربع مودات وعلم جناح وسرعة، تمام؟ طبعا الجناح تجون تدخلون هنا، كل شيء موضح بالخريطة سويته لكم، ما حاجة اقول لكم وين، تمام؟ هذا الجناح هيك نطير بيه، بس شنو؟ لا تقدر تكض سلاح ولا شيء، تمام؟ بس تطيرون بيه، يعني يفيدكم بال zone، بهاي الاشياء الخاصة، تمام اخوان؟ لا يا الله، استغفر الله. حطوا لنا like ومتابعة. طبعا هسه راح اشرح لكم السرعة اخوان، كلش حلوة هاي. صاحبك يطيح knock شي، طبعا اخذوا هذني، تمام؟ شوفوا شلون راح تستخدمونها. باع اخوان، باع، لا يا الله، استغفر الله، يخبل. باع اخوان، شوف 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 عني، شوف سريع كلش اخوان، كلش يفيدكم. لا يا الله، استغفر الله. طبعا العلم تجون هنا، تمام؟ هم شرحت لكم بالخريطة وين تلقونه. تكتلون ذولي، هاي مهمة هيك عادية، من تخلصون ينطونكم العلم. شوف هسه اخوان شلون ينطون العلم. لا يا الله، استغفر الله. طون العلم. العلم شو نسوي بيه عزوز؟ انا قلت لكم شو تسوون بيه. من يجيكم واحد تطقونه، damage كم يصير نار، تمام؟ لا يا الله، استغفر الله، ال damage حيل قوي يصير. okay، احبكم.